الله، بسم الله الرحمن الرحيم. عرفنا؟ عليكم السلام. عليكم السلام بنتي. استريحوا استريحوا استريحوا، تعال استريحوا هنا. تعال تفضل يمي، تفضل يمي، تفضل يمي. خير ابني قول. تعال قربوا قربوا. عرفنا هاي بنتي دوختني بالليل، ساعة طلع نعجة ساعة طلع، حتى دوختني الناس شردتها. ايش بيها؟ يعني شنو بابا ايش بيك؟ ها بابا؟ لا تحكي خلصين. لما بابا شنو البيت؟ ها بابا؟ شنو اللي بيها؟ يعني شو تسوي بالليل؟ عيط صوت بزازين تقلد دوختها تدوخ حتى العالم هجي. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هذا جني مشعوذ. هذا جني قلب صخر. شنو هذا؟ طبعا هذا جني عن وين الحيوانات؟ لو انقلب ديش هذا. مين هذا؟ بنتي. هذا إرادة علاج أكبر من هذا العلاج. شيخنا بس بتخلصه؟ اطلع! اقسم عليك بكاهن اعظم تيمون اطلع! عليك اخضر دون اطلع! عليك من الحرب الرابع اطلع! اطلع! عرفنا فهمني شيخ هذا الجن عايش وين الحيوانات شو اسوي له؟ شلون بابا؟ انا ادري وين تاخذ هذا. عرفنا ما تقدر تطلعه من النار. شو طلعه؟ هاي اخر محاولة، اثنيناتهم نطبق. مو قاطع يجيب صوت بقر واحنا بعد ما نطلع ايدك. بابا بنتي شو تحسين؟ شو تحسين؟ عمو شو تحسين؟ اطلع غايب اطلع غايب اطلع. هسه تقوم ترعش ويطلع، هسه تقوم ترعش. يا الله طلع يا كان يا تيموني اطلع اطلع. لا لا بنخلصك اطلع. هاي بطلع هاي بطلع. احنا بالجوبه احنا بالجوبه ويطلع. يا جنبي عصفور. هاي بطلع هاي بطلع هاي بطلع. راح يصير بيها جن والله ما طلع، شو اسوي له؟ هاي بطلع اطلع هاي بطلع. شرطني علاج بعد هذا، ما خليت واحد ما خليته. عمو بنتي شو تحسين؟ بنتي بنتي شو تحسين؟ اكو حره تطلع من يمك؟ من رجلك؟ هسه راح يطلع، جاي يطلع الجن، جاي ينسحب شوي شوي. هسه قاعد ينسحب. بختك عرفنا. ان شاء الله طلعت، ان شاء الله ان شاء الله. بس هذا شعره قوي راح اخذ منكم. بالعرف. هذا جني تعبني. هاي طلعت من النعم. هذا اخذ عليه 150 هذا الجني. يعني هذا الجني حيل مستهتر. راكبها واحتمال يتزوجها. اطلع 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 انا على لا حتى بنتك. اطلع برا، ما يطلع، اطلع برا، اطلع برا، اطلع برا، يلا. خلاص هذا الامير ماكو.